السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم لاباس؟ ها انتم كما كتشوفوا، ها تمشوا اللحم تبارك الله ما شاء الله، محمر مجمر، الله يعطيك الصحة خالتي الزاية الزينات. ينزل شوف. تبارك الله. اللحيمه. الله يعطيك الصحة الزينات. ها انتم كما كتشوفوا عندنا واحد السبوع، كما كتشوفوا هاد الدجاج هو مازال دابا راه غير داير هذا، غادي نحمروه. ايوا حنايا نتوما معانا، dessert، لا ما تخافيش. ها نتوما كما كتشوفوا ال dessert حنا كنقادو فيه. ها نتوما. ما شاء الله تبارك الله، الدلاع هادي معليش، ها راه الانسان عارف الطياب. ها نتوما الدلاع هذا، نقطعو الدلاع، هذا اللوز باش ديروا مع اللحم مع البرقوق. ايوا كما كتشوفوا قبلوا علينا هذا بركوكش الخماسي، شفتوا؟ هذا غيدار باملو، كيجي زوين مزينات وخالتي الزايد. كما كتشوفوا حنا كنديروا البركوكش على الطريقة هذه. هذا الخماسي تيقولوا ليه، هما تيقولوا ليه بركوكش. تبارك الله ما شاء الله، كيجي زوين صراحة، كيجي زوين كيجي بنين. كما كتشوفوا حنا انا الحبيبة كندير في بركوكش. هذا بركوكش. اييه تيقولوا لي الخماسي، ضروري يوم اييه كيديروا بشكل سميتو، ما حنا اش غنقول لك، بحال تحلية. حنا ما عندناش، ما كيديروا الصراحة في بلادنا، ولكن السواسة كيديروا الاملو بحال ما هكا، معروف. كيحطوا الزيت هكا. اييه ما بغيتي تزيني باي حاجة عندك، فهمتي؟ لا لوز عادي مطحون، حنا موفر عندنا زيت لوز effilé، حنا كنديروا لوز effilé كيجي زوين وبنين صراحة. الله يعطيك الصحة. بالصحة والراحة، واللي بغى شي حاجة مرحبا. ديروا الضوء، ديروا شعلوا الضوء. كما كتشوفوا حنا كنحطوا في اللحم، ها انتم الحيمات تبارك الله ما شاء الله، مقمرين مقمرين معليش. ليه؟ كما كتشوفوا الله يعطيك الصحة، ما شاء الله عليكم، ما شاء الله عليكم. الصحة والراحة. تبارك الله عليكم ام زايد. الله على ام الزاية المجموعة ديالها نزهة، فاطمة ما حاضراش، الشاف ما حاضرش، جوج ناقصين من المجموعة. تبارك الله عليكم وما شاء الله. ولفنا دابا الشاف توفيق وفاطمة هما اللي ناقصين. انا جيت في عمرت بلاصتي. بالصحة والراحة الحبيبة. يلا بصحتهم. بصحتكم. هاكا الحبيبة. الاول هاري بسم الله. هاي هاي راه تنقطع نيت فيها. تبارك الله زوين. ها زوينة. هاد ال dessert كما كتشوفوا هاد ال dessert، هاد الدجاج. ابو عويل تبارك الله، اللهم بارك. الناس الله هذا في الدين تبارك الله، اللهم بارك. هذا حدها هو. تبارك الله ما شاء الله. هو تبارك الله ما شاء الله. حولي هذا تبارك الله اللحم ديالو هكا. تبارك الله كيحب. تبارك الله يعطيك الصحة. الصحة. ايوا شي اللي تغديري فيه الدجاج. ايوا غنبدا نقلي دابا نعطو الغدا. ايوا هو الدجاج غنبدا نقلي دابا نحطو الغدا. سيري. بسم الله. هذا بيت الدجاج كما كتشوفوا هنايا. شنو هذا اللي بغطيه هنا؟ هذا مرقوق، هذا سميتو خماسي، ها هو نغطيه، ها هو فينا هو. ديروا بركوكش. ها كيديروا بركوكش، كيديروا باملو. هذا برقوق ديال اللحم. ها هو واللوز، هذه التغميره. تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. سمحوا بلا ما تقولوا ضروري هذا بغا يطيب غير الفرص. تبارك الله ما شاء الله. دابا فاطمة ما حضرش معنا. الله يعطيكم الصحة. فاطمة عندها شي كورونا في الدار. هذا خمسة عصاطة اللي عبرناهم البارح، اليوم عندهم الغدا. الله يكمل عليها، الله يعاونها، الله ييسر لكم. اللهم بارك في هذا الخير تبارك الله. طريق الزيت على عيني ما بقيتش قادرة نهضر والله العظيم، طريق على عيني. هانتوما كما كتشوفوا.